يظنونها في العدة وما عاد اخذوها. نمس نمس نمس. شوفوا شوفوا لك طول بالك يا شباب. هاي العدة شنو لي عم الدكانه بليتوني فيها بتشيلوها فورا. عبزي راسي فوزيه. خلاص ما تاكل هم، باذن الله رح نشيلها ونبيعها. بس قل لي انت هلا ايه وين بتصير دكانة عمي ابو صالح؟ مين ابو صالح؟ مين ابو صالح؟ ابوها للحرمه اللي بدنا نتجوز. شو نسيت اللي بيشتغل؟ صحيح والله، شو كان يشتغل؟ بيشتغل شو بيشتغل؟ لك احكي شو كان يشتغل؟ بنشد بنشد بنشد. سبحان الله شغلتي أمر عن جد بنشد مثلي يعني. بالله وين الدكان اللي بنشد فيها؟ هون بالحارة. وين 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 بالحارة؟ والله نسيت نسيت. ليه اتركه لك نمس اتركه، رايحين لحالنا انا وياك. عرفت رايحين؟ لك عرفت وعرفت دكانته وين. صرنا اثنين. شرف نمس. أبدا شوفك عند عمي انقبر لجوا. يا سليم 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 سليم. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. اهلين تركه، اهلين نمس. اهلين اهلين ابو سليم. هلا والله، حي الله. اي والله عليم الله اني بحبك، حبك حبك مثل البرغش، دوما بقلبي عم يتحركش. لك شو بدك قل لي خلصني. جاي اتحركشك بسؤال. شو؟ عندك هون بالحاره واحد اسمه ابو صالح المنجد؟ ابو صالح؟ ايه ابو صالح المنجد بالحاره عندك؟ لك ايه ايه في ابو صالح المنجد، لكن في شه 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 شه، الله لا يوفقك، ان شاء الله تموت دغري، صلمنا للزلمه. هو هون باول الحارة، بس على حد علمي انه ما عاد اشتغل.